السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة أخرى اللي إن شاء الله غادي نكملوا فيها المراجعة الشاملة بالنسبة للناس نتاع بروميير اني اللي مقبلين على السنة الثانية. دونك غادي نحاولوا دائما نشرحوا المسائل بطريقة اللي هي جد بسيطة باش ما تحتاجش انت تحفظ، دائما تكون عندك المعلومة وقت ما احتاجيتها غادي تسترجعها من الدماغ ديالك بلا ما تحفظ بلا ما تضرب تمارة بلا ما حتى شي حاجة. كيف ما شفنا في الحصه الاولانيه شفنا اشنا هي لا توبوغرافي ياك. دونك توبوغرافي ياك، شفنا شنو هي لا توبوغرافي، كي شنو هو الديفينيسيون ديالها، شرحناها شرح مبسط وبسيط بزاف. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا يعني قلنا توبو هي ليو ديس غرافي هي ديسان وعطينا الديفينيسيون ديالها، وكذلك شنو هو الفرق ما بين غرافيك ونيميريك، واشنا هي فاش كنقول راه درت لا توبوغرافي سيتادير حولت واحد الحاجه من لا رياليتي لواحد لو بلان، وشفنا بزاف ديال الحويجات. هنايا بغيت نعرفكم على واحد المساله اللي هي مهمه جدا وما يمكنش تفوت عليك انت كتوبوغراف، اللي هي شنو هما الحويجات اللي كتنقسم ليهم لا توبوغرافي. بطبيعه الحال شنو هما لي بارتي او لي زوبيراسيون او لي كاتيجوري كاع عادو ممكن اننا نقولوهم اللي كتنقسم ليهم لا توبوغرافي. لا توبوغرافي فيها جوج ديال لي كاتيجوري او جوج ديال لي بارتي. لا بارتي الاولانيه اللي هي البلانيمتري، اتفقنا اللي هي البلانيمتري. لا بارتي الثانيه ديال لا توبوغرافي اللي هي الالتيمتري ياك. مزيان، كاين شي حد غادي يقول لي واش ما كايناش شي حاجه ثالثه اللي نزيدوها كبارتي كتخوازيام بارتي بالنسبه لا توبوغرافي؟ غادي نقول ليه لا ياك، حيت لا توبوغرافي بالاساس كتنقسم لينا جوج ديال الحويجات اللي هما بلانيمتري والتيمتري. سؤال اخر كاين اللي غادي يقول لي اوتي انا راه ما كنعرفش انا هذا الشيء بقى لي في دماغي، واش غادي نقول البلانيمتري شنو كتعني الالتيمتري شنو كتعني؟ بطبيعه الحال انا غادي نعطيك ديفينيسيون وغادي نقول لك كيفاش غير بالعقل غادي تولي عارف كيفاش تحط هذيك لا ديفينيسيون وعارف كيفاش تجاوب اي واحد سواء فورماتور سواء انسان في الزنقه. رد معايا البال، شوف معايا هنايا، ركز معايا على ثلاث الحروف الاولانيين هما اش، قراهم معايا بلا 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 بلا. رجع معايا للدارجه، رجع معايا تنقولوا على شي حاجه بلا سيتادير اش منبسطه ياك. فاش كنقول شي حاجه منبسطه سيتادير كتخدم ليا باكس ايغريك، يعني بلان. رد معايا البال، يعني كيفاش بلان اوريزونتال ياك. دونك اي حاجه كنخدمها انا في البلانيمتري سيتادير مخدومه في واحد لو بلان اوريزونتال اللي هو اكس ايغريك، اللي هو هكا ياك، اللي هو هكا ها ايغريك ها اكس. اتفقنا الاخوان؟ حيت هذا الشيء راه ساهل وما فيه حتى شي حاجه اللي هي صعيبه او لا غادي تخليك انك تعقد. اتفقنا مزيان. مازال انا ما غاديش نقول الديفينيسيون، فهمتي؟ حيت كاين اللي كيقول لك انا الديفينيسيون ما كتدخلش ليا البالي. بالنسبه للالتيمتري نورمالمون اشنا هما لي روبير اللي عندي انا في سميتو في لا توبوغرافي؟ عندي ثلاثه ديال لي روبير، عندي اكس وعندي ايغريك وعندي زد ياك. مادام انني انا عزلت اكس ايغريك اعطيتو البلانيمتري سيتادير ان زد بقى ليا الالتيمتري اللي هي جايه ليا من التيتود، اللي هي جايه ليا من هوتور. اتفقنا؟ دونك اي حاجه بغيت نخدم فيها لا هوتور ولا الالتيتود او لا الزد كنخدمها بالالتيمتري. اتفقنا؟ دونك لو روبير اللي عندي انا اللي هما اكس ايغريك زد راه خدمناهم. اتفقنا؟ وبزاف ديال لي بروسيدور غادي نخدموهم بالبلانيمتري وبزاف ديال لي بروسيدور غادي نخدموهم بالالتيمتري. وكاينه هنايا بروسيدور وحده توبوغرافيك اللي كنخدموهم فيها بجوج اللي هو بلان كوتي
ياك لو بلون كوتي هو البروسيدور الوحيده اللي كنخدموا فيها اكس ايغريك زد، يعني كنجمع ما بين، فاش كنقول اكس ايغريك زد سيتادير كنجمع، يعني هنايا كنجمع ما بين l'altimétrie و البلانيمتري. اتفقنا الاخوان؟ مزيان. دابا جاني الدور على الديفينيسيون، يعني جاني الدور على الديفينيسيون، يعني خصني نحطها لك كما انزلت. ياك خصني نحطها لك كما انزلت باش تعرف نتايا كيفاش تراجع. رد معايا البال. دونك البلانيمتري ياك هي واحد لا بارتي، يعني سي لا بارتي، c'est la partie de la topographie ياك هي واحد الجزء من لا توبوغرافي. اشنو كيدير؟ كي étudier ياك كي étudier les détails. رد معايا البال الله يجازيك بخير. les détails ياك ou les informations ياك définies ياك définies dans un plan horizontal. اتفقنا؟ مزيان. دونك هذا ديفينيسيون الاولانيه بوحدها ما نتناقشوش فيها. اجي دابا حتى نعطيك لا ديفينيسيون الثانيه باش كل حاجه تعطيها ليا بسميتو بالديفينيسيون اكزاكت ديالها باش ما باقيش تلف ليا الله يرضي عليك. دونك هنايا قلنا سي لا بارتي c'est la partie de la topographie ياك c'est la partie de la topographie qui est étudiée ياك اشنو étudier les reliefs يعني التضاريس les reliefs du terrain ياك et la hauteur شتي et la hauteur. دابا انا كنكتب حيت كاين اللي غادي يقول لك ما كنفهمش كتبتك، انا كنكتب وفي نفس الوقت كنقول et la hauteur de chaque point ياك de chaque point par rapport niveau moyen de la mer. ياك ورد معايا البال عافاك. نشوفوا هاد لي ديفينيسيون هادو نحاولوا نحللوهم عاوتاني شويه باش توصلك الفكره اكثر. رد معايا نمشيو للبلانيمتري. قال لك اسيدي هاد البلانيمتري هي اللي كتدرس ليا اي ديتاي ولا التفاصيل اللي كاينه او المعلومات اللي كاينه في واحد البلان اوريزونتال. ياك كاينه في واحد البلان اوريزونتال، هي اوريزونتال ياك. دونك اي حاجه مستويه، راه فهمتوني شنو كنقصد بمستويه؟ مثلا السطح تاع الشانطي راه كله مستوي، يعني كله اكس ايغريك. فاش كندوي على العلو كنكون كندوي على الالتيمتري. اتفقنا؟ مزيان. دونك اي حاجه انا هزيت ليها لانفورماسيون ديالها، يعني هزيت ليها اكس ايغريك ديالها، فراه كنكون كندير في البلانيمتري. دائما رد لبالك بلانيمتري يعني شي حاجه يعني شي حاجه اكس ايغريك. اتفقنا؟ نمشيو للاخرى اللي هي الالتيمتري. دائما عندها علاقه بلا هوتور، اتفقنا؟ يعني الزاد. دونك هاد لا بارتي ديال لا توبوغرافي كتدرس ليا لي غولييف كيفاش كيكونوا. مثلا بحال الجبال، هاد الجبل عالي الاخر اعلى منه. دونك ايفرست هو اعلى قمه في العالم، لا ضبط يكونوا نازلين. دونك شنو الحاجه اللي كتميز الجبل على جبل؟ هو لا هوتور ديالهم. داكشي علاش حنايا هنا ذكرنا لي غولييف du terrain et la hauteur de chaque point par rapport au niveau moyen de la mer. هذا بالنسبه للنيفو موين de la mer.
راه غادي ندويو عليه بوحدو حتى هو باش تفهموا كل شيء من الاول ديالو للاخر. اتفقنا؟ دونك نتمنى انكم تكونوا استوعبتوا الحصه بالطريقه اللي نورمالمون ناويين اننا نوصلوها لكم بها. قلنا دوينا على لا توبوغرافي شنو هي، دوينا على شنو هما لي بارتي ديال لا توبوغرافي اللي هما جوج، بلانيمتري والتيمتري، وناقشنا لي ديفينيسيون. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، والى ذلك الحين استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.